या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब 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 अल्लाह अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه الله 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 النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين أول من صلى عليه أن رب العالمين وجب صلى عليه الله الله النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي يا من حضر النبي خير البشر النبي يا من حضر النبي يا من حضر النبي خير البشر من له انشق القمر وغزل سلم عليه من له انشق القمر وغزل سلم عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه